أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 Hasbunallah wa ni'mal wakil, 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 hasbunallah wa ni'mal wakil,
Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawash. Wa kadzalika najzi adh-dhalimin. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بسطوات جبروت قهرك
وبسرعة إغاثة نصرك وبغيرتك لانتهاك حرماتك وبحمايتك لمن احتمى بآياتك. نسألك يا الله يا الله يا الله يا سميع يا قريب يا مجيب يا سريع يا منتقم يا قهار يا شديد البطش يا جبار يا عظيم القول يا من لا يعجز قول الجبابرة ولا يعزم عليه هلاك المتمردة من الملوك والأكاسرة والأعداء الفاجرة. أسألك أن تجعل كيد من كادنا في نحره ومكر من مكر بنا عائد عليه وحفرة من حفر لنا حفرة واقعا فيها ومن نصب لنا شبكة الخداع. اجعله يا سيدي مساقا إليها ومصادا فيها وأسيرا لديها. اللهم بحقك فيا عين صاد اكفنا هم العداء ولقيم الردى واجعلهم لكل حبيب فداء وسلط عليهم عاجل النقمة في يوم والغداء. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم. اللهم أقلل عددهم. اللهم فل حدهم. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم ارسل عذاب إليهم. اللهم اخرجهم عن دائرة الحلم واللطف واسلبهم مجد الإيمان وغل أيديهم إلى أعناقهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمان. اللهم قلب تدبيرهم وقرر تدميرهم وقطع دابرهم وخذهم أخذ عشيج مقتدر. اللهم منشعهم كل ممشق منشعته لأعدائك انتصارا للأنبيائك ورسلك وأوليائك. اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. آمين آمين حاميم آمين حاميم حاميم حاميم. أم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. آمين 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 آمين. أم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. آمين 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 آمين. أم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. آمين عين سين قاف حمايتنا مما نخاف. اللهم بحق طه وقاف وسورة الأحقاف بلطفك يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل. يا هو يا هو يا هو يا من بفضلك لفضله نسألك. إلهي العجل عجل عجل إلهي الإجابة الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوحا في قومه. يا من نصر إبراهيم على أعدائه. يا من رد يوسف على يعقوب. يا من كشف ضر عن أيوب. يا من أجاب دعوة زكريا. يا من قبل تسبيح يونس ابن متى. نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوة المستجابات أن تتقبل منا ما به دعونا وأن تعطينا ما سألناك. أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك الصالحين بنصر وظفر وفضل مبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. إن أبقت غارة الأرحام وابتعدت فقرب شيء منا غارة الله.
يا غارة الله جد السير مسرعة في عل عددنا يا غارة الله عدد العادون وجاروا ورجون الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا يا واحد يا علي يا حليم حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سلام على نوح في العالمين استجب لنا آمين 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 فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم بسطوات جبروت قهرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغيرتك لانتهاك حرماتك وبحمايتك لمن احتمى بآياتك نسألك يا الله يا الله يا الله يا سميع يا قريب يا مجيب يا سريع يا منتقم يا قهار يا شديد البطش يا جبار يا عظيم القول يا من لا يعجز قول الجبابرة ولا يعزم عليها لاك المتمردة من الملوك والأكاسرة والأعداء الفاجرة أسألك أن تجعل كيد من كادنا في نحره ومكر من مكر بنا عائد عليه وحفرة من حفر لنا حفرة واقعا فيها ومن نصب لنا شبكة الخداع اجعله يا سيدي مساقا إليها ومصادا فيها وأسيرا لديها اللهم بحقك فيا عين صاد اكفنا هم العداء ولقيم الردى واجعلهم لكل حبيب فداء وسلط عليهم عاجل النقمة في يوم والغداء اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم اللهم أقلل عددهم اللهم فل حدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم ارسل عذاب إليهم اللهم اخرجهم عن دائرة الحلم واللطف واسلبهم مجد الإيمان وغل أيديهم إلى أعناقهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمان اللهم قلب تدبيرهم وقرر تدميرهم وقطع دابرهم وخذهم أخذ عشيش مقتدر اللهم منشعهم كل ممشع منشعته لأعدائك انتصارا للأنبيائك ورسلك وأوليائك اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا آمين آمين حاميم آمين حاميم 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 أم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون آمين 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 أم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون آمين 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 أم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون آمين عين سين قاف حمايتنا مما نخاف اللهم بحق طه وقاف وسورة الأحقاف بلطفك يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى اللهم أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل يا هو يا هو يا هو يا من بفضلك لبدي نسألك
إلهي العجل عجل عجل، إلهي الإجابة الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوحا في قومه، يا من نصر إبراهيم على أعدائه، يا من رد يوسف على يعقوب، يا من كشف ضر عن أيوب، يا من أجاب دعوة زكريا، يا من قبل تسبيح يونس ابن متى. نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوة المستجابات أن تتقبل منا ما به دعونا، وأن تعطينا ما سألناك، أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك الصالحين بنصر وظفر وفضل مبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك، وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك، وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك، وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. إن أبقت غارة الأرحام وابتعدت، فقرب شيء منا غارة الله. يا غارة الله جد السير مسرعة في عن عددنا، يا غارة الله عدد العادون وجاروا ورجون الله مجيرا، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. يا واحد يا علي يا حليم، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام على نوح في العالمين، استجب لنا آمين آمين آمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. اللهم بسطوات جبروت قهرك، وبسرعة إغاثة نصرك، وبغيرتك لانتهاك حرماتك، وبحمايتك لمن احتمى بآياتك، نسألك يا الله يا الله يا الله، يا سميع يا قريب يا مجيب يا سريع، يا منتقم يا قهار، يا شديد البطش يا جبار، يا عظيم القول، يا من لا يعجز قول الجبابرة ولا يعزم عليها لاك المتمردة من الملوك والأكاسرة والأعداء الفاجرة. أسألك أن تجعل كيد من كادنا في نحره، ومكر من مكر بنا عائد عليه، وحفرة من حفر لنا حفرة واقعا فيها، ومن نصب لنا شبكة الخداع، اجعله يا سيدي مساقا إليها، ومصادا فيها، وأسيرا لديها. اللهم بحقك فيا عين صاد اكفنا هم العدا ولقيم الردى، واجعلهم لكل حبيب فداء، وسلط عليهم عاجل النقمة في يوم والغدا. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم، اللهم أقلل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم ارسل عذاب إليهم، اللهم اخرجهم عن دائرة الحلم واللطف، واسلبهم مدد الإيمان، وغل أيديهم إلى أعناقهم، واربط على قلوبهم، ولا تبلغهم الآمان. اللهم قلب تدبيرهم، وقرر تدميرهم، وقطع دابرهم، وخذهم أخذ عشيش مقتدر. اللهم منشعهم كل ممشق، منشعته لأعدائك انتصارا للأنبيائك ورسلك وأوليائك. اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك، اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك، اللهم انتشر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا، ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا، ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا، ولا تسلطهم علينا بذنوبنا.
آمين آمين حميم آمين حميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون آمين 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 حميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون آمين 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون آمين عين سين قاف حمايتنا مما نخاف اللهم بحق طه وقاف وسورة الأحقاف بلطفك يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى اللهم أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل يا هو يا هو يا هو يا من بفضلك لبدلي نسألك إلهي العجل عجل عجل إلهي الإجابة يا من أجاب نوحا في قومه يا من نصر إبراهيم على أعدائه يا من رد يوسف على يعقوب يا من كشف ضر عن أيوب يا من أجاب دعوة زكريا يا من قبل تسبيح يونس ابن متى نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوة المستجابات أن تتقبل منا ما به دعونا وأن تعطينا ما سألناك أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك الصالحين بنصر وظفر وفضل مبين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك إن أبقت غارة الأرحام وابتعدت فقرب شيء منا غارة الله يا غارة الله جد السير مسرعة في عل عددنا يا غارة الله عدد العادون وجاروا ورجون الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا يا واحد يا علي يا حليم حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سلام على نوح في العالمين استجب لنا آمين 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 فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.